Bismillah, Alhamdulillah, we are going to read another story today. So let's get started. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. فنلتي بيضاء فنلتي بيضاء فنلتي بيضاء. My flannel is white. فنلتي بيضاء فنلتي بيضاء فنلتي بيضاء. My flannel is white. جواربي جواربي حمراء جواربي حمراء جواربي حمراء. جواربي socks, my socks. جواربي حمراء جواربي حمراء. قميصي قميصي أصفر قميصي أصفر قميصي أصفر قميصي أصفر. my shirt. قميصي أصفر قميصي أصفر. فستاني أحمر فستاني أحمر فستاني أحمر فستاني أحمر. شرائط شعري شرائط شعري شرائط شعري صفراء شرائط شعري صفراء شرائط شعري صفراء شرائط شعري صفراء. حذائي أسود حذائي أسود حذائي أسود حذائي my shoes. حذائي أسود حذائي أسود. أصفر أحمر أسود أصفر أحمر أسود أصفر أحمر أسود. معطفي معطفي أزرق معطفي أزرق معطفي my coat أزرق معطفي أزرق معطفي أزرق. وشاحي أصفر وشاحي أصفر وشاحي أصفر وشاحي أصفر. قبعتي خضراء قبعتي خضراء قبعتي خضراء my cap. قبعتي خضراء قبعتي خضراء. قفازي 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 حمروان قفازي قفازي حمروان my gloves. قفازي my gloves. قفازي حمروان. أخضر أصفر أزرق أحمر أسود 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 أخضر أصفر أزرق أحمر أسود. faster. أخضر أصفر أزرق أحمر أسود أخضر أصفر أزرق أحمر أسود. النهاية. إلى اللقاء. الحمد لله. See you in next video. السلام عليكم.